مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لدخول الإمارات العربية المتحدة بكل ثقلها المالي لتمويل أغلى مشروع في قارة إفريقيا، ألا وهو مشروع ربط أنبوب الغاز النيجيري بالمملكة المغربية مرورا بأكثر من 10 دول إفريقية. ليس هذا فحسب، بل إن روسيا الاتحادية التي تعتبرها الجزائر حليف استراتيجي دخلت عبر شركاتها الكبرى في تمويل هذا المشروع الواعد في أفريقيا وسط ظهور قادة الجزائر، والذين اعتقدوا أن الروس في صفهم ولا يمكن أن يدعموا المغرب في مشروع منافس للجزائر، كما أن نيجيريا نفسها وضعت مليارات الدولارات على الطاولة من أجل ضمان نجاح هذا المشروع وسط تكتم إعلامي واضح. كل هذا يأتي بعد انتهاء الدراسات الأخيرة لهذا المشروع الاستراتيجي في المغرب، والتي بمقتضاها تم تحديد مسار أنبوب الغاز القادم سواء بحريا أو بريا. وبناء على ما سبق ذكره، ما هي قيمة المساهمة الإماراتية في هذا المشروع وحجمها، وما هي تداعيات الدعم الروسي لهذا المشروع على المنطقة وعلى علاقته بالجزائر على الخصوص، وكيف تمكن المغرب من إقناع نيجيريا بوضع مبالغ مالية هامة، وهل نيجيريا نفسها تمتلك هذا المبلغ، ولماذا لم تقم بوضع أموالها في المشروع الجزائري بهذا الحجم، وكيف تلعب الدراسات الأخيرة في تحديد ملامح المشروع الأهم في أفريقيا والمبالغ التي سيتم إنفاقها في سبيل إنجاز هذا المشروع. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين، خاصة الجدد منكم، بالاشتراك الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساهم في تطور عمل. ونعود لموضوع حلقتنا والذي نستهله بتحديد مسار الأنبوب لمعرفة تكلفته في المقام الأول، ثم نمر لمعرفة مساهمة الدول في تمويل هذا المشروع. حيث قال المكتب الوطني للهيدروكربورات والمعادن إن مشروع أنبوب الغاز المغربي النيجيري قطع أشواطا مهمة على مسار تنفيذه، فقد انتهت مرحلة دراسة الجدوى لتبدأ مرحلة الدراسات التفصيلية التي ستتواصل على مرحلتين. وأضاف المكتب أنه قد تم الانتهاء حاليا من المرحلة الأولى والتي حددت مبدأ المشروع، أما المرحلة الثانية فهي قيد التنفيذ، إذ تهدف إلى إعداد قرار الاستثمار النهائي والتنزيل الفعلي للمشروع. وحسب معطيات مستجدة، فهذه الدراسة سيتم إجراؤها من قبل مجموعتين دوليتين مشهورتين في هذا المجال، أهمها مجموعة وورلي المكلفة بالدراسات التقنية للمشروع، و ELF للاستشارات والمساعدات في إدارة المشروع. وأشارت المعطيات عينها إلى أن الدراسات التفصيلية خلصت إلى أن المسار الأمثل لخط الأنبوب هو مسار بحري في غالبيته، وأن جزءا كبيرا منه سيمر بالأراضي المغربية، تحديدا من الداخل إلى منطقة وزان، حيث سيتم ربطه بأنبوب الغاز المغاربي الأوروبي GME، فضلا عن أن سعة القصوى للمشروع تبلغ 30 مليار متر مكعب سنويا من الغاز الطبيعي، مع إمكانية توفير 18 مليار متر مكعب للتصدير إلى أوروبا. وأوضح المكتب سالف الذكر أن الدراسات الميدانية بدأت لمسار القسم الشمالي تحديدا في الفترة الممتدة بين أغسطس وديسمبر 2023، وحاليا تقوم سفينة متخصصة بالعمل على دراسة المقاطع البحرية بين الداخل ودكار بخصوص دراسة الآثار البيئية والاجتماعية. كما أن المصدر عينه بين أن الخطوات التالية ستركز على إنشاء شركة للمشروع، وستكون مسؤولة عن تنسيق التمويل والبناء والعمليات، مذكرا بأن المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا مع دولها الأعضاء 15 قررت أن تكون شريكا في مشروع الاتفاقية التي تؤطر هذه الشراكة، والتي تم توقيعها بالرباط في سبتمبر من العام الماضي، وإقامة شركات مماثلة مع الشركات الوطنية لكل
ميناء الجمهورية الإسلامية الموريتانية والجمهورية السنغالية، والشركات الوطنية لجمهوريات غينيا وغانا ودولة سيراليون وغامبيا وغينيا بيساو، ثم الشركات الوطنية لجمهوريات ساحل العاج وبنين وليبيريا وغيرها. كل هذه الدول اتحدت في شكل شركة موحدة لتمول هذا المشروع، ولكن المفاجأة في الأمر أن روسيا الاتحادية دخلت في تمويل هذا المشروع، حيث انضمت روسيا إلى البلدان المشاركة في مشروع مد خط أنابيب الغاز من نيجيريا إلى أوروبا عبر المغرب، بحسب ما أعلن عنه منذ أشهر من قبل السيد عبد الله شيهو السفير النيجيري في موسكو لوكالة نوفوستي للأنباء، مشيرا إلى أن الشركة الروسية المتحدة للمعادن OMK أصبحت شريكا رئيسيا في المشروع إلى جانب شركاء دوليين آخرين. وسيمتد خط أنابيب الغاز البحري على طول الساحل الغربي لإفريقيا على طول 5660 كيلومتر، مما سيجعله حسب موقع نفيت غاز روس أطول خط أنبوب تحت الماء في العالم، وأطول خط أنابيب بعرض 2 متر في العالم بعد نظام خط أنابيب دروغبا الذي يربط بين روسيا وأوروبا الشرقية، ويتضمن 8900 كيلومتر من خطوط أنابيب النفط. وسيؤمن الخط النيجيري 30 مليار متر مكعب في السنة، إذ سينقل الغاز من نيجيريا إلى المغرب وأوروبا عبر 11 دولة في غرب أفريقيا، وسيشكل امتداد لخط أنابيب غاز غرب أفريقيا الذي ينقل بالفعل الغاز من نيجيريا إلى غانا عبر المحيط الأطلسي. هذه الخطوة الروسية لها ما يبرره. أولا، لأن روسيا تريد أن تجلب عدة دول أفريقية إلى صفها عبر تقديم القمح بالمجان وشطب الديون والمساهمة في المشاريع الاستراتيجية مثل هذا المشروع، من أجل ضمان عدم تصويت تلك الدول الإفريقية في المحافل الدولية على قرارات تدين روسيا أو ضد المصالح القومية للدولة الروسية. كما أن روسيا تعتبر بلدا رائدا عالميا في مجال بناء أنابيب الغاز والنفط، وتمتلك شركات عالمية ضخمة ولها تكنولوجيا متقدمة في بناء هذا النوع من المشاريع وبأسعار منخفضة مقارنة مع دول مثل أوروبا وأمريكا. وللأمانة المغرب عرف كيف يجلب الاستثمارات الروسية، فنحن نتذكر الاتفاق الثنائي لصيانة الأسطول الشمالي الروسي للصيد البحري الموجود في المحيط الأطلسي والذي يتم صيانته في موانئ الدار البيضاء، ونتذكر الاتفاقية الثنائية لبناء مفاعلات نووية روسية في المغرب عبر شركة روس أتوم. ونعرف أن السياح الروس يعتبرون المغرب أهم وجهة لهم في قارة إفريقيا، بالإضافة إلى المعاهدات الأخيرة التي تدعم الملاحة العالمية عبر إعطاء السفن المغربية الضوء الأخضر للمرور بالقطب الشمالي التابع لروسيا، وغيره من الاتفاقيات والتعاونات الثنائية المثمرة. وهذا جعل الجزائر تستغرب التطور الكبير بين المغرب وروسيا في كل هذه المجالات والتي لا تقدر أن تعرقله. ولكن المغرب لا يستغرب هذا، لأن المغرب يعرف موطن ضعف الدب الروسي. فمثلا الموانئ الأوروبية منعت روسيا من صيانة سفنها، فقامت المغرب بتقديم نفسها كبديل لروسيا، وروسيا فضلت المغرب على الجزائر بسبب التقارب الجغرافي للمغرب لها وبفضل جودة خدمات موانئها. كذلك المغرب تعي جيدا العقوبات الأوروبية على الطاقة الروسية، لذلك عرضت على روسيا الدخول في المشروع، وروسيا تحمست لهذا لأنها تريد التحكم في كل المصادر الطاقية لأوروبا، وتكلمت بشكل علني أنها قادرة على تمويل كل المشروع، وهذا ما أثار حفيظة أوروبا. فقام المغرب بمسك العصا من المنتصف وأدخل روسيا كشريك في تمويل المشروع وليس كممول رئيسي وكامل لهذا، ما لقى ترحيبا في الغرب والشرق، وحفز الأوروبيين للاستثمار في هذا المشروع لأنه يعتبر ملف للأمن القومي الأوروبي في المستقبل. ولعلمكم تم إنجاز دراسة جدوى في الفترة الأخيرة أوضحت أن تكلفة المشروع تقدر بحوالي 25 مليار دولار، يعني تقريبا 5 أضعاف ميزانية الدولة الموريتانية. وسوف نعرف فيما بعد نسبة روسيا في هذا المشروع، ولكن الأكيد ليست نسبة كبيرة. وتم التخطيط لبناء الخط على مراحل تمتد إلى 25 عاما،
ومن المقرر بدء التشغيل في عام 2040، حيث سيجري نقل الغاز من نيجيريا إلى حدود القارة الإفريقية، مما سيتيح الوصول إلى الأسواق الأوروبية خاصة إسبانيا والبرتغال. كما تمثل المشاركة الإماراتية أهمية كبرى بشأن المشروع الذي كان يمثل التمويل أهم العقبات أمام تنفيذه، حيث تهدف الاتفاقية الأخيرة بين الإمارات والمملكة المغربية إلى تمويل مشروع الغاز النيجيري. كما تشمل الاتفاقيات المشروعات المرتقبة مثل خط القطار السريع من القنيطرة إلى مراكش، والذي يتم إنجازه قبل استضافة بطولة كأس العالم لكرة القدم إن شاء الله. كما ستلعب الإمارات أهم مستثمر في المشروعات المعلن عنها المرتبطة برؤية دعم التنمية الاقتصادية من سنة 2024 إلى سنة 2029، التي ستعود بالنفع على البلدين من حيث تقوية الاستثمارات واستفادة رجال الأعمال الإماراتيين من الفرص التي يتيحها المغرب ذات البعد الإقليمي الإفريقي الذي يتكامل مع مشروع السكك الحديدية الرابط بين وسط المغرب بشماله وجنوب. وبالتالي المغرب نجح عبر الزيارة التاريخية للعاهل المغربي محمد السادس إلى الإمارات في تدعيم العلاقات مع أهم مستثمر عربي في المغرب، بعد أن تم توقيع 12 مذكرة تفاهم في كل المجالات تقريبا، وهذا ما نسميه بالشراكة الشاملة. كما أعلنت شركة البترول الوطنية النيجيرية NNPCL أنها ستستثمر 12.5 مليار دولار لتأمين حصة 50% من قيمة مشروع خط أنابيب الغاز النيجيري المغربي، الذي سبق وقلنا تكلفته التي أقل تقدير 25 مليار دولار. وحسب وكالة الأنباء النيجيرية فقد قال مالام ميلي كياري الرئيس التنفيذي للمجموعة أن مشروع خط الأنابيب الذي سيربط نيجيريا بالمغرب هو بالفعل في مرحلة ثانية من الدراسات الهندسية، ويخضع لتقييم الآثار البيئي ومسح الطريق. وفقا للوزير النفط النيجيري فإنه لم يتم تحديد تاريخ البدء في إنشاء خط أنابيب الغاز حتى الآن، ولكن من القريب العاجل سيتم الإعلان عن هذا. يذكر أن هذا الإعلان من قبل مدير شركة البترول النيجيرية يؤكد تصريحاته المؤرخة في أكتوبر 2020 لوكالة الأنباء الأمريكية بلومبرغ، والتي ذكر فيها أن الشركة التي يرأسها ستقوم باستثمار مستقبلي، فقط يجب حل بعض المشكلات الإدارية. وقال ميلي كياري الرئيس التنفيذي لشركة البترول النيجيرية في مقابلة مع وكالة بلومبرغ: في أبوجا العاصمة النيجيرية سنتخذ قرارا استثماريا نهائيا في العام المقبل. وتمتلك نيجيريا أكبر احتياطات غاز مؤكدة في إفريقيا بأسرها بحوالي 200 تريليون قدم مكعب، معظمها غير مستغل أو مشتعل أو يعاد حقنه في آبار النفط. وأما بالنسبة للاحتياطي غير المؤكد في نيجيريا فإنه يبلغ 600 تريليون قدم مكعب، وهو ما يمثل ثروة حقيقية قادرة على جعل نيجيريا أن تكون من بين أكبر 20 اقتصاد في العالم وتدخل مجموعة ال20. صحيح أن نيجيريا الآن هي أكبر اقتصاد في إفريقيا، ولكنها لا تزال بعيدة عن الدول الكبرى اقتصاديا، وبفضل هذه الثروة يمكن أن تكون نيجيريا بلدا مهما على الخريطة الاقتصادية في العالم، لأنها ستساهم في تأمين الطاقة لكل بلدان غرب أفريقيا، ما سيعزز النمو الاقتصادي للقارة عموما. وتقول الحكومة أنها تريد تسييل المزيد من هذه الموارد للاستخدام المحلي والتصدير ليحل محل النفط الخام كسلعة أساسية في البلاد. ولعلمكم تعتبر نيجيريا أكبر اقتصاد في إفريقيا، حيث بلغ حجم الاقتصاد النيجيري 3 أضعاف الاقتصاد المغربي. وبالتالي تقديم مبلغ 12.5 مليار دولار لهذا المشروع الواعد الذي سيعود على نيجيريا بمئات المليارات الدولارات ليس بالأمر الصعب على نيجيريا. وبالتالي المبلغ الذي سيقدم من نيجيريا سيغطي نصف قيمة المشروع عموما، أما النصف الثاني فسيكون من الإمارات وروسيا في المقام الأول. ثم نجد الشركات الوطنية الأفريقية سابقة الذكر، والتي ستجتمع في شركة واحدة لتمول هذا المشروع. كما تعتبر بعض البنوك العالمية شريك احتمالي في هذا المشروع، ونحن هنا نتكلم عن البنك الأوروبي وكذلك البنك الأفريقي للتنمية، والتي من المرجح أن تسدد أي نقص مالي في هذا المشروع. وبحسب وزارة الاقتصاد والمالية في المغرب سيؤثر المشروع إيجابيا على حياة أكثر من 400 مليون شخص
الخاص من خلال تحقيق السيادة على الصعيد الطاقة، كما أن هذا المشروع الاستراتيجي سيلعب دورا ضابطا للاستقرار وتأمين سوق الغاز الطبيعي في المنطقة ككل، ويمكن أن يساهم في توازن السوق لفائدة الاتحاد الأوروبي من خلال تنويع مصادره. وفي نوفمبر من العام الماضي أعلن الملك المغربي محمد السادس في خطاب رسمي أن خط أنبوب غاز نيجيريا المغرب هو مشروع من أجل السلام والاندماج الاقتصادي الإفريقي والتنمية المشتركة، ونعتبره أيضا مشروعا مهيكلا يربط بين إفريقيا وأوروبا. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة إذا كنتم تشاهدوننا لأول مرة، وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.